السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ ان شاء الله الكل بخير. شباب، طبعا الرسالة اللي توصل من امريكي الى الماني، كل عشاق الالماني والسيارات الامريكية. كنا صاعدين سيارات امريكية ونزامط ونطلب وبزودنا ونطلب بزودنا، بس من نطلب على قد مستوانا، صح لو لا؟ اليوم احمد راوندوزي، او البارحة، هو الرجل اجى من اربيل جايب BM 6 مع X 6 M Power السيارة. حاليا الرجال هسه بكربله، وقف بالحله وطلبها الامريكي. انا يسر انا اطلع لاحمد راوندوزي، بس انا رجال عندي سيارة GT، لا Scat Pack راحت ولا ال RT ولا جيب ولا هيك مال الله غير لو لا. عندي عالم وعندي سيارات محركات جوا، بس مال العالم ما اقدر اطلب سيارات. يعني هاي الشيء هذا عاجبني، GT، انا صعدت هاي السيارة، يعني رغبتي، هاي رغبتي. المهم مو موضوعنا. فذيك الصفحة ولا هاي الصفحة اللي يطلبون باحمد راوندوزي، يعني البارحة صاعدين اتصال انا واحمد راوندوزي، قال لي كرار انا هسه بالحله، وقال قبل لا ادخل الحلة قال نزلت post وانا بالطريق، انا جاي من اربيل وفاتح بث ونزل post همينه، منزل post الرجل جاي BM M Power. يا جماعة الامريكي وينكم؟ بهاي العبارة، يعني طلب الامريكي بصورة عامة، يعني وينكم جماعة الامريكي؟ احمد راوندوزي باربيل سناتكم هطولها، من يطب هنا تخنسون. يعني ما اقصد انا، قصدي عود ابو عراق وهاي، لا، ذول اخوتي، ذول الكبار، انا ما احكي من بعدهم، لا الله يشهد ذول اخوتي واللي يحكي عليهم حكى عليه، ما قاصدتهم. بس اكو بعض يعني الصغار ذوله يحجون يلا احمد راوندوزي ننتظرك، يلا احمد راوندوزي جي، اذا ما طلعوا احنا خلينا نطلع، يلا هذا اشوف يا charge اطلع لاحمد راوندوزي. فمن ذيك الصفحة وهاي الصفحة اللي يطلبون احمد راوندوزي هو باربيل، فاريدكم تطلعوا له لان جاب M Power. اذا ما بكم زود وما حد يطلع عليه فاحنا نتحرك من بغداد منا وندوس سيارة، لان عيب الرجال جاي من مسافة بعيدة. تمام، فالفيديو اريد اصعدون، اريد اجمر. وبالنسبة للتعاليق اللي يقولون مال احمد راوندوزي والدوسه مال ال X 6، ترى دوسة ال X 6 كليتها انا صنعتها وانا سويتها وانا جبتها ب drag النجف وانا خابرتها بعراق. فضيسون هاي الشغلات مال احمد راوندوزي طب لكم ب X 6، وهاي ترى انا اساس الدوسه كليتها انا بالمناسبة. يعني مو موضوعنا سالم نعوفها، بس احمد راوندوزي موجود وجوال ال BM ال M Power وطلب الامريكي شلع، فانا راح اظل ساكت. الجماعة الامريكي اللي زامطون، اذا بكم زود وانتو زلم خشنه طلعوا له لاحمد راوندوزي ما دام هنا موجود قبل لا يرجع لاربيل، مو يطلع لاربيل يطلع سناتكم هطولها. اذا ما بكم زود من بغداد نطلع نتحرك لاحمد راوندوزي ونشوف والله.